سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء. أزول فلاون، جمعة مباركة عليكم وعلينا إن شاء الله. تقبل منكم ومنا صالح الأعمال والدعوات إن شاء الله يا ربي. فيديو اليوم راح يكون خفيف ظريف. أنا كي يكون عندي المشتريات نحب ندير لكم مشتريات هكا خفيف ظرف باش ما تملوش، ولا ندخلهم في هكذا روتين ولا vlog باش ما تكرهوش. Donc اليوم جيتكم باش نوري لكم المشتريات اللي كنت شريتهم من المغرب هكا voilà. كنت شريت هاد الطاجين، علما انه عندي طاجين ولكن ما عنديش هذاك اللي فيه هاد الحديدة من تحت باش نطيب sur la plaque voilà. وتاني كيعاون هاد الحديدة راح تعاون باش ما يتشقق لكمش الطاجين ديالكم. راح ندير لكم فيديو مفصل كيفاش راح نوجد هاد الطاجين من قبل ما نطيب به ولا من قبل ما نستعملو. Voilà كنت شريته pour 5 personnes هكذا. من داك نحبو نبدلو. وزدت كاين بزاف حوايج دخلوا لي هديه، وكم هاد التبيسي هذا مع هاد التبسيات الصغار اللي نقدروا نحطوا فيهم الزيتون ولا المكسرات ولا les sauces ولا. كان جاني هديه من عند الاخت حليمة، من هاد المنبر نقولها شكرا، بارك الله فيك، ربي يحفظك ويمنيك ان شاء الله، وربي يصلح لك بناتك وتشوفيهم في اعلى مراتب ودايما في الازدهار ان شاء الله يا اختي حليمة. Voilà كيما راكم تشوفوا شرات لي هاد التبيسي. في ناس اسفي معروفين بالفخار كيما حنا في الجهة تاع جهة القبايل، mais وشنو الاختلاف وين كاين في الزخرفه. كيما par exemple في مدينة اسفي معروفين باللون الازرق bleu، خاطر علاش مدينة سياحية voilà. وزدت شريت هذيك المغرفه اللي وريتها لكم في دوك جازت. وشريت هاد العفسة هادي تقدروا ديروها تبخروا بها، وتقدروا ديروها تحطوا شمعة لداخل ولا راح تمد بزاف décoration شابه. انا خيرت هاد la couleur، قلت لكم في اسفي معروفين ب la couleur bleue، mais وشنو انا خيرت هاد les couleurs على حساب الديكور تاعي تاع الدار voilà. شريت هاد المبخره على جال la décoration، نقدر نحطها في la cuisine، نقدر نحطها في الصالون، تجيني بزاف شابه. Donc انا اللي ما عمدت ما جبتش هذاك le bleu voilà. Mais وشنو هما معروفين بالازرق في مدينة اسفي، الفخار ديالهم الاصلي تاع اسفي هو الازرق. وزدت شريت هاد الجفنه، هاد الجفنه شريتها والرمز هذا رمز الامازيغ ولا comme انا قبيليه voilà، عمدت نشري هاد الرمز voilà، عجبني بزاف بزاف. وهما يقولوا شلوح، حنا نقولوا القبايل وهما من جهتهم يقولوا شلوح. عمدت اني نشري هاد le motif هذايا، عجبني بزاف. وحنا نقولوا لها الجفنه وهما يقولوا لها القصريه voilà. هنا راني بديت نطم هكذا باش نزيد نوريكم واش شريت. هنا هادو تانيك هديه لبنتي كانت شرتهم لها الاخت سميرة. نقول لك بارك الله فيك حبيبتي، ربي يحفظك والله يعطيك ما تمناي وربي يفرحك ان شاء الله ويرزقك واش كاين في قلبك اختي سميرة. ومن هذا المنبر حبيت نشكر عائلة كوريمي، نقول لكم بارك الله فيكم وربي يحفظكم وربي يكمل لكم بالكرم والجود ديالكم ان شاء الله، وربي يبعد عليكم العديان ويجعلكم دايما متحابين ويد وحده، ربي ان شاء الله يبعد عليكم شر الخلق. Donc شرات هاد العفايس هادوما اللي شابين بزاف، مخدومين ب l'osier voilà. تقدري تحطي فيهم المجوهرات ديالكم، ولا تحطو كيما بنتي تحط les casques ديالها تاع بلوتوث هكذا، تحطهم كي تجي راح ترقد، كي تنحي منيكشات تاعها تحطهم aussi تما، عجبوها بزاف. نقول لك merci beaucoup. وزدت شريت هاد القفيفه، هاد القفيفه شريتها parce que عندها تستر كامل واش كاين لداخل. Voilà, كيما راح نوريكم دوكا تستر كامل، يعني ما تصلح لكمش البحر، surtout اللي عندها هكذايا الصويفه هكذا من تحت مخدومة ب l'osier، mais وشنو شبحوها هكا بالصوف. تصلح بالك la piscine، تصلح كي تروحوا تهنيو الكاش واحد ولا تدو فيها التهنيه ديالكم ولا، mais par contre البحر ما ننصحكمش انه تدوها parce que ترفد لكم بزاف الرمله. Donc يعني هاد الفيديو كان بزاف قصير، درته لكم بزاف قصير هكا باش ما تملوش bien sûr. وتانيك انا كي ندير المشتريات ما نحبش ندير المشتريات كامل على ضربه، parce que مازال لي بزاف مشتريات شريتهم من المغرب، mais par contre حبيت ندير انا هكذا مشتريات تاع la cuisine ولا تاع الماعن وحدهم، وندير لكم مشتريات تاع اللبسه وحدهم aussi، هكذا باش الانسان تعم الفائدة au même temps، يعني يستغل الانسان اللي راه يشوف هاد la vidéo يستغلها. وكما قلت لكم بارك الله فيكم اللي وصل لي لهاد الدقيقه، و bien sûr نقول لكم ما تنسونيش ب les likes، جمجمولي جمجمولي يا خاوتي، voilà، وبال partage اللي تعرف كاش وحده ولا حبابها ولا اصدقائها الى عجبها الفيديو اللي يعجبها تبارطاجيه باش يعني تعم الفائدة وتطلع la chaîne ديالنا. وكي تطلع la chaîne ديالنا يعني راح نزيد نجيب لكم المزيد والمزيد. نتمنى ان شاء الله يا ربي نكون خفيفة ظريفة عليكم، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو لاحق. و bien sûr خلوا لي تعاليق الا حبيتوا ندير معكم كاش routine spécial ولا كاش حاجه، خلوا لي تعليق في التعاليق، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو.